السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أسماء الحسنى بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك وأتوسل إليك وأتوجه إليك وأتضرأ إليك بأسمائك الحسنى يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا خالق يا بارئ يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا قابل يا باسط يا خافل يا رافع يا معز يا مذل يا سميع يا بصير يا حكم يا عدل يا لطيف يا خبير يا حليم يا عليم يا غفور يا شكور يا علي يا كبير يا حفيظ يا مقيت يا حسيب يا جليل ಯರೀಮು ರಕೀು ಮುಜೀಬು ವಾಸಿ ಹಕೀಮು ವಧೂ ದು ಮಜೀು ಬಾಯಸು ಏ ಶಹೀು ಹಕು ಯಕೀಲು ಕವಿಯು ಮತೀನು ಯು ಹಮೀದು ಮೋಹಸಿ ಮುಬದ ಮೊಹದು ಮೊಹೀ ಯೊಮೀತು ಹೈಯು ಕಯ್ಯೂಮ ಯಾಜಿದು ಮಾಜಿದು ವಾಹಿದು ಅಹದ يا صمد يا قادر يا مقدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا والي يا متعالي يا بر يا تواب يا منتقم يا عفو يا رؤوف يا مالك الملك يا دل الجلال والإكرام يا مقسط يا جامع يا غني يا مغني يا مانع يا ضار يا نافع يا نور يا هادي يا بديع يا باقي يا وارث يا رشيد يا صبور الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد دعاء الحمد لله رب العالمين الذي انعم علينا وهدانا الى دين الاسلام اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم انا نسالك بحق اسمائك الحسنى وشرفها وكرامتها ونورها ومعانيها وتفسيرها فإنه لا يعلم تفسيرها إلا أن الله ما تنقلنا من النار إلى الجنة ومن العذاب إلى الرحمة ومن السخط إلى الرضا ومن الإساءة إلى الإحسان ومن الكفر إلى الإيمان ومن الضيق إلى السعة ومن العسر إلى اليسر ومن الخذلان إلى النصر ومن القنوت إلى الرجاء ومن التعب إلى الراحة ومن الشقاء إلى السعادة ومن الذل إلى العز ومن أنواع البلايا إلى الخير اللهم إني حكير راحة الدنيا إليك إنك علي كريم رؤوف رحيم وذو فضل عليم اللهم لا تخيب فيك ظننا وعافنا عنا برحمتك يا رحم الراحمين. വസല്ലി വസീം വ ബാരിക്ല സീദിന മുഹമ്മദീൻ വ ആലിഹി വ സുഹബിഹി അജ്മയൻ അലഹദില്ല ഹിറോബിൾ ആലമീൻ ആമീൻ